السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. قصة اليوم من الولايات المتحدة الأمريكية، تحديدا من مدينة لونغ فيو بولاية تكساس، وهي المدينة اللي انولد فيها بطل القصة براين ستيدهام بتاريخ 13 أغسطس من عام 1967. نشأ براين بعائلة من الطبقة المتوسطة، ومن لما كان صغير كان حلمه أنه يدرس الطب لما يكبر. وفعلا بعام 1990 بعد ما تخرج من المدرسة الثانوية التحق بكلية الطب بجامعة هارفارد، وبعام 1993 انتقل لمدينة دالاس بولاية تكساس ليتخصص بطب العيون بجامعة تكساس ساوث ويسترن. خلال فترة وجوده بمدينة دالاس تعرف براين على صبية اسمها دافني هيردينغ. دافني كانت جارة براين وصاروا أصدقاء مقربين خلال وقت قصير، ومع مرور الوقت تحولت الصداقة لعلاقة غرامية بيناتهم. بعام 1997 بعد تخرجه من جامعة تكساس ساوث ويسترن بتخصص طب العيون تزوج براين من دافني بحفل بسيط بحديقة منزل عائلة دافني. بعد الزواج مباشرة انتقل براين مع زوجته لمدينة إنديانابوليس بولاية إنديانا، وهنيك حصل على زمالة بطب العيون للأطفال من جامعة إنديانا. رجع براين بعدها مع زوجته لولاية تكساس اللي نشأ فيها، تحديدا لمدينة هيوستن، ليبدأ فيها حياته المهنية ويستقر فيها. وفعلا كانت هالمرحلة بداية استقرار للعائلة. على الصعيد المهني انضم براين لهيئة التدريس بمركز العلوم الصحية بجامعة تكساس بهيوستن. أما على الصعيد العائلي أنجبوا براين ودافني ابنهم الأول ألكسندر عام 2000. ورغم أنه عمل براين بالجامعة كان جيد، إلا أنه استقرار العائلة بمدينة هيوستن ما استمر لوقت طويل. كان براين عم يدور على شغل تاني غير شغله بالجامعة، بحيث أنه يمارس مهنة طب العيون للأطفال بشكل عملي. بيوم من الأيام أثناء تصفحه لإحدى المجلات قرأ إعلان عن فرصة عمل بعيادة اسمها أريزونا سبيشالتي آي كير. هالعيادة متخصصة بطب العيون بمدينة توسان بولاية أريزونا، وعم يدوروا على طبيب مختص بطب العيون للأطفال. تواصل براين مع مالك العيادة وهو دكتور اسمه برادلي شوارتز. برادلي كمان طبيب عيون ومتزوج وعنده 3 أطفال. ولما تقابل مع براين وظفه مباشرة بدون أي تردد، لأنه شاف فيه الشخص المثالي ليشغل هيك وظيفة. باشر براين بوظيفته الجديدة بنوفمبر من عام 2001، وانتقل مع زوجته وابنه لمدينة توسان. كان سعيد جدا بالشغل الجديد ومرتاح فيه، بس للأسف هالفرحة ما استمرت لوقت طويل. بعد أقل من 2 شهر من عمل براين بالعيادة تمت مداهمتها من قبل عناصر إدارة مكافحة المخدرات. تم توجيه 77 تهمة للدكتور برادلي شوارتز تتعلق بصرف أدوية لمرضى ما لهم بحاجة إلها، وبالاحتيال للحصول على عقاقير طبية خاضعة للرقابة لاستخدامه الخاص. كان الدكتور برادلي مدمن على عقارين هن الريتالين والفيكودين، وهالعقارين هن عبارة عن مواد منشطة ما بتنصرف للمرضى إلا للضرورة، ولحتى يحصل عليها بشكل مستمر كان يتحايل على القانون. كان على علاقة غرامية مع سيدة اسمها لورديس لوبيز، واستغل علاقته القوية فيها لتساعده بالحصول على هالعقاقير. كيف كانت تساعده؟ كان يوصف لها هالعقاقير على الأساس أنها مريضة وبحاجة إلهن، ولما تاخدهم من الصيدلية ترجع له إياهن. هالعملية نفسها كان يعملها الدكتور برادلي كمان مع سكرتيرته بالعيادة. بعد هالفضيحة اللي تعرض لها الدكتور برادلي حياته اتدمرت. زوجته تركته لما عرفت، وتم سحب رخصته الطبية من مجلس أريزونا الطبي، وتم إغلاق العيادة. الشي اللي صار ما عجب الدكتور براين ستيدهام، خاف على سمعته انها تتلوث، وقرر انه ما يشتغل مع حدا مرة تانية. لهيك بلش يفكر جديا انه يأسس عيادة لطب العيون خاصة فيه، خصوصا انه هالتخصص مطلوب بمدينة توسان وبلشوا الناس يعرفوا فيها. وفعلا افتتح عيادة خاصة فيه، وكان الشغل احسن بكتير مما كان متخيل. كان براين طبيب محترم ومخلص بعمله، وبنفس الوقت كان محبوب وبيتعامل بلطف مع المرضى، وهالشي انعكس على شغله بشكل إيجابي وخلى سمعته بالمدينة تكون ممتازة. عدد كبير من الناس صاروا يروحوا لعنده، مو بس من مدينة توسان ومن المدن القريبة كمان. والصعيد العائلي كانت حياته مستقرة مع زوجته دافني وابنه ألكسندر، وبعام 2003 صار عندهم طفلة كمان سموها كاترين. خلال وقت قصير قدر الدكتور براين إنه يوسع عيادته ووظف معه عدد من الأطباء. معظم سكان المنطقة صاروا يروحوا لعنده،
وانشهر بين الأطباء لدرجة إنه عدد كتير من الطلاب صاروا يجوا يتدربوا عنده. بس للأسف هالنجاح اللي وصل له براين وبدون سابق إنذار تحول فجأة لمأساة. بتاريخ 5 أكتوبر من عام 2004 اتصل شخص بالطوارئ وخبرهم إنه في شخص مرمي على الأرض بمواقف سيارات قدام أحد المجمعات الطبية بمدينة توسان. There's a gentleman here laying in the middle of the parking lot. There's some papers strewn about. I can see his glasses. He's not really responding. ولما وصلت سيارات الإسعاف اكتشفوا إنه هالشخص ميت من عدة ساعات بطعنات سكين بجسمه، وهالشخص هو الدكتور براين ستيدهام. لقوا الجثة بمواقف السيارات قدام المجمع اللي فيه عيادة الدكتور براين، وبسبب عدم وجود إضاءة كافية بالمكان ما حدا انتبه للجثة إلا لبعد مرور عدة ساعات. راحوا الشرطة على بيت الدكتور براين ودقوا الباب. كانت زوجته دافني نايمة، صحيت وفتحت لهم الباب. بمجرد ما شافت الشرطة قدامها وقبل ما يحكوا ولا كلمة سألتهم: زوجي انقتل؟ ردة فعل دافني كانت غريبة. كيف ممكن تكون عرفت إنه زوجها انقتل؟ بسبب ردة هالفعل تحولت لمشتبه فيها بالقضية. بدأت التحقيقات، ونتيجة تقرير الطبيب الشرعي حددت إنه سبب الوفاة هو النزيف بسبب 15 طعنة بالجسم، وهالطعنات عميقة، وهالشي بدل على إنه الشخص اللي طعنه رجل مو سيدة. من ضمن الاحتمالات اللي فكروا فيها المحققين إنه الدافع وراء ارتكاب الجريمة هو السرقة، خصوصا إنه سيارة الدكتور براين اللي المفروض تكون موجودة بمواقف السيارات قدام المجمع الطبي اختفت، وكمان هاتفه المحمول اختفى. بس كان في شي غريب، كيف الدافع من الجريمة هو السرقة ومحفظة الدكتور براين اللي فيها فلوس لساتها موجودة بجيبته؟ وإذا الغرض بس السرقة، ليش المجرم لا يطعن براين 15 طعنة؟ هالشي ما ممكن يعمله إلا شخص بيعرف براين وبيحقد عليه. كان في أسئلة كتيرة ببال المحققين، ولحتى يحاولوا يمسكوا راس الخيط أول شي عملوه إنهم بدوا عمليات البحث عن سيارة الدكتور براين وعن هاتفه المحمول. وفعلا من خلال تتبع الهاتف قدروا يلاقوه بقلب سيارة الدكتور براين بمواقف أحد التجمعات السكنية. قدروا يلاقوا السيارة بس ما قدروا يلاقوا الفاعل. كان واضح إنه المجرم أخذ السيارة وتركها بمكان بعيد عن موقع الجريمة بس لحتى يضلل المحققين ويفهمهم إنه الدافع وراء الجريمة هو السرقة. بس الشي اللي ما كان منتبه له المجرم إنه الدكتور براين كان نسيان موبايله بمقعد السيارة الخلفي. تم أخذ البصمات والعينات من السيارة لعمل فحوصات DNA عليها، بس للأسف العينات كلها بتعود لأفراد عائلة الدكتور براين، ونفس الشي البصمات. كان واضح إنه المجرم أخذ احتياطاته ولابس كفوف لحتى ما يترك أي أثر. وصلوا المحققين لطريق مسدود مرة تانية وما قدروا يلاقوا أي دليل ملموس ممكن يوصلهم للمجرم. حتى دافني زوجة براين اللي كانوا بالبداية مشتبهين إنه يكون لها دور بقتل زوجها، اكتشفوا بعد التحقيقات إنها أبعد ما يكون عن الشبهة، لأنها كانت متفاهمة مع زوجها بشكل كبير وما كان في أي مشاكل بيناتهم ولا كان في أي سبب يخليها تفكر تقتله. سألوها المحققين: زوجك كان عنده أعداء أو أشخاص بيكرهوه أو بتشكي إنه يكون له حدا علاقة بقتل زوجك؟ جاوبتهم: الشخص الوحيد اللي ممكن يكون له علاقة بقتل براين هو الدكتور برادلي شوارتز. شو اللي خلى دافني تشك بالدكتور برادلي؟ إذا رجعنا بالوقت لعام 2003 لما توجهت الاتهامات ضد الدكتور برادلي وتم سحب رخصته الطبية وإغلاق عيادته. بوقتها ألزم الدكتور برادلي بأنه يلتحق بمركز لإعادة التأهيل، انحط تحت المراقبة وصار يخضع لاختبارات تعاطي المواد المنشطة بشكل عشوائي. وبشهر أغسطس من عام 2003 لما انتهت فترة إعادة التأهيل وتخلص الدكتور برادلي من الإدمان، تمت إعادة تفعيل رخصته الطبية ورجعت عيادته للشغل مرة تانية. بس خلال هالفترة اللي ترك فيها الشغل الكثير من الأشياء تغيرت. لما رجع الدكتور برادلي للعيادة كان الدكتور براين فاتح عيادة لطب العيون بمدينة توسان وشغله ماشي، ومعظم سكان المنطقة صاروا يروحوا لعنده، وهالشي خلى الدكتور برادلي تقريبا بلا شغل. بالنسبة لبرادلي كان هالشي بمثابة خيانة. هو اللي جاب براين على ولاية أريزونا وآخر شي تركه وفتح عيادته الخاصة وسرق منه الزباين. صار عنده استعداد انه يعمل اي شي بس لحتى يخلصوا من الدكتور براين، وقال هالشي بشكل صريح قدام اكتر من حدا من اصدقائه.
قال بمرة إنه عنده استعداد يكسر له أصابعه لحتى ما عاد يقدر يشتغل، وبمرة تانية قال إنه مستعد يلبسه قضية ليشوه له سمعته لحتى الناس يصيروا يخافوا يروحوا لعنده. بعض هالكلام كان يوصل للدكتور براين، بس ما كان ياخده على محمل الجد. ما كان متوقع إنه هالشي ممكن يصير على أرض الواقع، لأنه كان شايف إنه الدكتور برادلي مو سيء لهالدرجة، وقد ما كان حاقد عليه مو ممكن توصل فيه لأنه يعمل هيك عن جد. استدعي الدكتور برادلي على التحقيق، ولما سألوه عن مكان تواجده بليلة الجريمة قال لهم إنه كان مع صديقة اسمها ليزا عم يتعشوا بأحد المطاعم، وهالشي كان قدام عدد كبير من الأشخاص اللي كانوا موجودين بالمطعم. ورغم إثبات الدكتور برادلي لمكانه وقت حدوث الجريمة، إلا إنه الشبهات حوله ما انتهت. ببساطة يمكن يكون استأجر قاتل مأجور لحتى ينفذ الجريمة. حققوا مع صديقته ليزا اللي كانت معه بالمطعم، وسألوها عن معرفتها بالدكتور برادلي، وإذا كانت لاحظت شيء غريب لما كانت معه بليلة الجريمة. قالت لهم إنه هي تعرفت عليه على موقع للتعارف على الإنترنت، وهاللقاء كان تاني لقاء بينه وبينها، وكان في عدة أشياء غريبة لاحظتها. شو هي هالأشياء الغريبة؟ كانت مستغربة إنه الدكتور برادلي عرض عليها الزواج، رغم إنه هاد كان تاني لقاء بينه وبينها، وحاول إنه تكون مدة قعدتهم بالمطعم لأطول وقت ممكن. استغربت كمان إنه في شخص اسمه بروس اتصل بالدكتور برادلي أكثر من مرة خلال قعدتهم بالمطعم، وبعدين إجا لعندهم وقعد معهم، وكان حديثهم غريب وكأنهم عم يحكوا بالألغاز. دكتور برادلي سأل بروس كيف كان الثوب الجراحي اللي عطيتك إياه؟ جاوبه ممتاز. استغربت ليزا وسألت بروس شو بدك بالثوب الجراحي؟ جاوبها عم ألبسه وأنا راكب على الخيل لأنه مريح. الجواب كان غريب ومضحك بالنسبة لليزا، خصوصا أنها من هواة ركوب الخيل وبتعرف أنه هالكلام أبدا مو منطقي. لما المحققين سمعوا إفادة ليزا ازدادت شكوكهم بالدكتور برادلي، ولما تحققوا من المكالمات اللي وصلته لما كان قاعد بالمطعم تبين أنها من هاتف عمومي قريب من المكان اللي انقتل فيه الدكتور براين. ولما بحثوا أكتر عن بروس وراقبوه اكتشفوا أشياء مهمة خلتهم يقربوا أكتر من حل اللغز. رونالد بروس بيكر هو شخص من أصحاب السوابق، ودين أكتر من مرة سابقا بتهمة الاحتيال وبتهمة حيازة الماريجوانا. بروس شخص فقير، لا عنده بيت ينام فيه ولا سيارة ولا موبايل ولا عنده أي فلوس. والغريب إنه فجأة باليوم التالي للجريمة كان عم يتفاخر قدام أصدقائه إنه معه 10,000 دولار. راجعوا المحققين حساب الدكتور برادلي بالبنك واكتشفوا إنه بيوم الجريمة سحب مبلغ 10,000 دولار كاش، ولما رجعوا لكاميرات المراقبة اكتشفوا إنه بروس كان معه لما سحب المبلغ، وهالشي صار بعد وقت قصير من خروجهم من المطعم. مو بس هيك، بعد ما سحبوا المبلغ راحوا على فندق قريب وحجزوا غرفة فيه. كان واضح انهم مجتمعين لحتى يتناقشوا بخصوص الجريمة. كل شي كان بيقول انه الدكتور برادلي استأجر بروس لقتل الدكتور براين مقابل 10,000 دولار، بس اللي كان ناقص المحققين دليل مادي يثبت هالشي. بمسرح الجريمة ما كان في اي دليل مادي ممكن يثبت النظرية، وهالشي معناه انه الجريمة ما رح تتثبت عليهم. حاولوا المحققين بكل الطرق انهم يلاقوا دليل مادي بمواقف السيارات اللي صارت فيها الجريمة أو بسيارة الدكتور براين اللي ركبها القاتل. أخذوا عدد كبير من العينات على المختبر وفحصوها، بس بدون أي فائدة. العينات كلها بترجع للدكتور براين أو لأفراد عائلته. بعد إجراء أكثر من 60 اختبار قدروا المحققين أخيرا يوصلوا للي بدهم إياه. إحدى العينات المأخوذة من زر المكيف كان عليها DNA لشخص غريب، وهالشخص هو رونالد بروس بيكر. شو اللي صار بيوم الجريمة؟ وكيف ترك المجرم أثر على زر المكيف رغم أنه لابس كفوف؟ بهداك اليوم وبعد يوم عمل طويل كان براين طالع من مكتبه حوالي الساعة 7:30 المساء وماشي باتجاه سيارته. بمجرد ما فتح باب السيارة وقبل ما يطلع فيها هاجموا بروس من الخلف وطعنوا عدة طعنات، وركب بالسيارة ومشي فيها وترك براين بالأرض عم ينزف لحتى مات. ومثل ما كانت الخطة كان أخذ السيارة على مجمع سكني بعيد عن مكان الجريمة لحتى يوهم الشرطة أنه دافع الجريمة هو السرقة. بروس كان أخذ احتياطاته ولابس كفوف ولابس كمان ثوب جراحي، بس اللي صار على الطريق أنه كان الجو حر وصار ينزل منه العرق، فمسح جبهته وشغل المكيف. لما مسح العرق أخذ خلايا من الجلد من جبهته
ولما شغل تكييف السيارة بقي من هالخلايا على زر المكيف. بتاريخ 15 أكتوبر من عام 2004 ألقت الشرطة القبض على رونالد بروس بيكر اللي كان متخبي خارج المدينة، وبنفس اليوم تم إلقاء القبض على الدكتور برادلي. Dr. Schwartz, can you tell us why you did this? Did you do it, Dr. Schwartz? No comment. حادثة قتل الدكتور براين عملت ضجة كبيرة، وكان في تغطية إعلامية غير مسبوقة إلها، والسبب بهالشي غرابة الدافع اللي أدى للجريمة. طبيب بيقتل طبيب تاني لأنه بيغار منه ومن نجاحه. استمرت محاكمة المجرمين لفترة طويلة. بالنهاية تمت إدانة الدكتور شوارتز برادلي بالتآمر لقتل براين ستيدهام، وحكم عليه بالسجن المؤبد مع إمكانية إطلاق السراح المشروط بعد 25 سنة. أما رونالد بروس بيكر منفذ الجريمة فحكم عليه بالسجن مدى الحياة مع عدم إمكانية إطلاق السراح المشروط تحت أي ظرف. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة، سلام.